السلام عليكم les amis، كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى يا ربي توليو كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيدة يا رب العالمين، وصيامكم ان شاء الله مقبل عند الله يا رب العالمين. سمحوا لي مشات لي الهضره. كنتمنى لكم اخوتي سعيدة والتوفيق في الحياة ديالكم. مرحبا بكم اخوتي عندي، غنغسل معكم الماعن ونصايب معكم البريوات راه صايبتهم، سمحوا لي ما شاركتهاش معكم، وغنصايب معكم واحد الكيك ان شاء الله. اخوتي راه غادي هذا الشيء راه والله الا مريضه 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 مريضه، راه حالتي توريكم حالتي زعما راه كتخلع. هاد البيجامه كيف دايرة حتى هي، راه هاد التليفون دابا عندي هنايا ما عنديش هذيك les réglettes ولا هذيك اللي كنديرو فيها ال portable، مازال ما شريتها باش تشد لي كلشي من تحت حتى للفوق. سمعتوا اخوتي les amis ديالي المحبين ديالي اخوتي داخل الوطن وخارج الوطن، المغاربة ديالي فين ما كانوا مرحبا بكم، الله يعطيكم الخير ومرحبا بكم عندي. غنغسل معكم الماعن ونصايب معكم داك الكيك اللي قلت لكم. المهم اللي قدرت نديرها معكم نديرها معكم. يقدر باقي نبقى ندير ال live في رمضان، يقدر نخليه حتى يخرج رمضان حيت ما كنساليش ليه. وهو راه عرفتي كيفاش ال live، راه خصك دير ال live وتخليه 5 السوايع 6 السوايع، ماشي ساهل، ماشي بحال la vidéo كتصايبو كتمونطي كتلوحي، فهمتي اخوتي؟ خصك ما تمل من والو. انا عندي الدريه وداك الشيء، راه الا بغيت نبقى ندير live ان شاء الله نبقى ندير live غير في الليل. سمعتوا اخوتي؟ هو هادشي اللي كاين اخوتي. يلا باش ما عندكم باش تفيدوني فيدوني. يلا تبارك الله عليكم اخوتي، سمحي لي بزاف الا كنغبر عليكم. التليفون الا طفى ليا ثاني مشكل. درت مع واحد قال لي عاوتاني 150 درهم باش يبدل ليا ال batterie، راه déjà بدلت ليه ال batterie وكلا ليا هذاك 200 درهم، وال portable ما كيشدش ليا ال charge، ديما خاشيها انا في ال charge، غير كيخرج من ال charge كيطفى ليا. ودابا فيه واحد شوية باش ندير معكم هاد la vidéo. الله عليك يا عرفت اخوتي شنو دارت ليا بنتي؟ ها شوف اش دارت ليا بنتي، ندور لكم الكاميرا شوية. شوف اش دارت ليا البرهوشه الاخرى. شريت نص لتر ديال الحليب، خويت ليها واحد الكاس باش ندير زعما الكيك. شريت القرعة ديال جافيل، شريت القرعة ديال هذا بغيت نسيق الدار اخوتي ها هما. وشريت هذه، شوف اش دارتها، صفاتها شربتها ما خلات فيها والو. انا خلعتني، لقيت غير الشكاره شربتها ليا بنتي. يلاه واش شتي دابا باش رجعت، والله الا جبتهم بالكريدي دابا هادو قسما بالله. دابا الا رجعت عاوتاني عندي ونقول لها عطيني الحليب بيتايل ندير منه شوية د الكيك حيت كتسد عليا راسي. غدا المدرسة غتديها معاها وقالت لك ماما بغات الكيك شحال هادي، وكتقول لي ماما صايبي لي الكيك. ايوا هانتوما تشوفوا لبنتها بصحتها وراحتها. مشكلة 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 مشكلة. لا خوتي ما شرباتوش ليا بنتي، تخوى دفق ليا هنايا، دفق ليا خوتي ما فيهش الرزق، تخوى ليا هنايا. قطعت الشكاره خوت ليها واحد الكاس صافي، تخوى ليا هنا. لا ما شرباتوش لقيتو ها هو موجود هنايا مع هو، انتوما شفتو تخوى ليا خوتي هنايا، تخوى ليا الحليب. ها انتوما شتي الزهر اللي عاونا حتى الحليب دابا ما استفدنا منه، تخوى لينا طاح، تخوى لينا حتى دابا هاد الحليب هنا شرباتوش. ودي الله يسمح ليا منها نرمي عليها باطل. شتي خوتي والله ما شربناها، ما شربوا القطار غير تخوى في الارض. يا لطيف شتي خوتي شريت الشريحة ولقيتها خسرات. هيا خويا ما فيش رزق، خلينا نمشيو عند الاتحاد باش يعطينا واحد. الحقيقة خوتي راه كاينه انايا ما غنصايبهاش اليوم، مع صايبتها البارح صافي بقات لينا اليوم. نقصي داكشي زعما بدي نقصي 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 داكشي نقصي. لا اختي انا مريضه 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 ما عرفت اش غادي ندير والله. اختي انا مريضه قسما بالله العلي العظيم الا انا مريضه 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 مريضه، وصلت فيا لفان، وصلت فيا العظم والله. واخا شفتوني هكايا دابا. ونغسل ولا ندير شي حاجة ولا والو. انا يا عقلي ما كاينش هنا، ما حايره، ما عرفت اش غادي ندير خوتي، قسما بالله مريضه خوتي. انايا اثر عليا بزاف الاكتئاب، مريضه خوتي، كنخمم شي تخممات، كنفكر شي افكار خايبين، والله العظيم حتى خايبين خايبين بزاف. غير كنطلب الله السلامة والعافية وصافي. خايبين بزاف، ما عنديش الخاطر، ما كنعس نعاس وتقول واش باقي عندي نعاس، راه غير ما كنفتحش لكم الله يفهم، والله العظيم اخوتي. ودغيا شوف انا بدا يبان لي دابا الليل النهار وكل شيء صغير، النهار الليل صغير، كل شيء صغير اخوتي. راه مريضه انا، مريضه مريضه اخوتي، مريضه مريضه اخوتي. ما عرفت شنو هادشي اللي وقع لي هنايا، ما عرفت اخوتي هادشي اللي وقع لي راه بحال واش وقع لشي حد. انا هادشي اللي وقع لي بوحديتي انايا في العالم، انا بوحديتي في العالم، ما عنديش الزهر اخوتي. انا الزهر عندي ناعس، عندي الزهر ناعس. لا خوتي لا، غدا دابا غدا غيصيفطوا ليا مفوض القضاء، سمعتوا خوتي؟ غدا الاثنين غدا غيصيفطوا ليا مفوض القضاء مع هاد الخميس والجمعة غيعيطوا ليا. جاوبتهم وقطعت عليهم، فهمتي؟ انا راه قلت لهم ما عندي باش نخلص، غادي تصبروا عليا، ديروا لي واحد لاجال معين زعما حتى سيري لي دايرة ال live، سيري لي دايرة la vidéo، زعما قلت لهم صبروا عليا واحد شويه، زعما راه حتى نوقف ثاني على رجليا، حتى نشوف شي عمل ولا نشوف شي حاجة ولا ماشي العمل ما غاديش يفك ليا الكريدي. العمل انايا الا زعما قلت ربما ما تعرف ما يصبح حتى يفتح، قلت زعما حتى نوقف على رجليا واخا يعطيوني. قلت لهم عطيوني واحد ال dossier، واحد ال dossier، قلت لهم عطيوني غير واحد 4 شهور، قالوا لي لا، راه زادوا عليك les intérêts، زادوا عليك، راه عندك الدواء خاصك تخلصي، راه غندخلوك تخلي قسم النزاعات. ما عرفت كاع انا هاد قسم النزاعات شنو هو، والله العظيم اخوتي. دابا قالوا لي نهار الاثنين راه الا ما درتيش في الجمعة وما خلصتيش في الجمعة والخميس والجمعة راه حنا غادي نديرو معاك الواجب، غادي تخليك ال dossier ديالك، الملف ديالك في قسم النزاعات. قلت لها شنو هو قسم النزاعات؟ ما عرفتش، ما فسرتش ليا، ما قالتش ليا شنو، فهمتيني اخوتي؟ انا درك هذاك الشيء علاش داك الشيء ما كيخلينيش ننعس، ما كيخلينيش ناكل، ما كيخلينيش نرتاح في الحياة ديالي. ما عرفتش هادشي مرضني صافي. لا اخوتي ما عرفتش غادي، ما عرفتش. انا النهار اللي تزادت لي امي ندمت على النهار تزادت كاع في هاد الدنيا كاع، ندمت الله ينعل بوها حياتي كاع. مع سلالي سميتو ما عرفتش اخوتي هاد المصيبة العظمى اللي نزلت عليها هاد الصاعقة هاد البتيله، والله ما عرفت البتيله درتو بيدي اخوتي. اما انا ما ظنيتش انا هادشي اللي بتيله ديال الله، الله ما كيقولش لنا سيري ديري شي حاجة حرمها الله، حنا درناها. علاش ربي سبحانه وتعالى هضر لينا على هاد الكريديات؟ يعني حنا ها دابا النتيجة ديالهم، راه في الاول كتشدهم وكتفرح، كتلقى عندك فلوس كتقضي بهم الغرض، ولكن اخوتي فاش كتبقى ترد وكيزيدوا عليك بزاف ديال les intérêts. حنايا المغاربة شي فئة عندنا حنايا، راه حنا ما كنقراو لا الملف لا والو، انا كاع ما قارية اخوتي، غير كتسني تيجبدوا لك الملف تيقول لك سني تتسني، ما عرفتي كاع علاش سنيتي تتسني. فاش كترد داكشي كتلقى داكشي بزاف عليك، وشحال ديال les intérêts دايرين عليك. وانا ما كيهمنيش انا هادشي ديال الدار، انا كيهمني هذاك المشكل اللي درت ديال الاستهلاك، هذاك الكريدي الاخر اللي كتشدو بلا سميتو، هذاك الكريدي ديال وفا سلف خوتي، راه وفا سلف هي اللي قجاني بزاف. وفا سلف خوتي ما كتخدمش، هي اللي دابا اللي عندها اللي دايرة ال dossier ديالي عندها، هما اللي كيعيطوا ليا بزاف، كيما ديال الدار كاع ما كيعيطوا ليا بزاف. عيط ليا المدير نقول لك جوج مرات ولا ما عرفتش صافي، حيت هما راه غادي يديروا لك الحز، غيديروا ليا الحز البارطما، يديوها وتبقى انت في الزنقة، ما انت بالفلوس ما انت بالدار ما انت حتى بشي حاجة. ولكن اخوتي هذاك ديال الاستهلاك ندمت عليها انا النهار اللي شديتو اخوتي، اضطريت وشديتو وخسرتو على البنية وكليناه، وهذا الشيء اللي وقع ليا دابا ما عرفتش انا النتيجة ديال هذا الشيء اللي درت، حتى دابا ورطت راسي، حتى دابا اخوتي ورطت دابا راسي، ما عرفتش غادي ندير دابا. انا راه حايره، ودابا الحيرة ما نفعاني بوالو، ما لقيت حتى شي مساعدة، ما لقيت حتى شي مساعدة، شي حد يسلفني زعما نرد ليه بشوية بشوية، يدير معايا شي حاجة ولا نعطيه الدار ولا نرهن ليه الدار ولا. واحد الفران باش ندير البريس. عندي واحد الفران حتى هو، شي الحوايج ديالي مشاو ليا باطل. شي هادشي ما عرفتش وقع ليا، ضربتني شي عوين هنايا، خرجت فيا شي عوينه. انا والله اخوتي ما ضربتني عوينه، ما نكذبش عليكم. انا النهار الاول عرفت العوينة اللي خرجت فيا، العوينة هي اللي ضربتني. كنت انا ال numéro واحد بخير وعلى خير، عمرني ما ظنيت راسي واش نطلع فهاد المهزلة هذه اللي كيوقع ليا درك. خوتي انا ما ظنيتش كاع هادشي اللي وقع ليا وقع ليا درك، ما عمرني درت ليه الحسبان. هانتوما خوتي دابا كتشوفوا حالتي ما تبغيها للعدو، حالتي ما تبغيها حتى للعدو. الصوت ما كيقدرش يطلع ليا، والله الصوت ما يقدر يطلع ليا والله العظيم. عرفت اخوتي جا ليا النمل ما خلا ليا حتى حاجة. سيري سيري سيري، عندك تجي عندي. انا بنتي شريت لها هادي، قالت لك بغات لك غطا، صايب لها الغطا. انا اخوتي باش نصايب فيها. هذه باش نديرها الكيك الزمني. مع دابا خوتي رمضان، هذاك الروتين اللي كنديرو ديال النشاط حتى يخرج رمضان، ندير لكم عاوتاني الروتين فاعل دار. اللي بغى يموت يموت، اللي بغى يترتق يترتق، كيهمنيش مازال. نوليها ليه ولا بغات توصل توصل، عندي ما ندير. عييت ساليت انا بكري. هذاك تقطعيهم ليا عاوتاني، هذاك تقطعي ليا التسبيحات بنتي. غندير البروشه كتشوفها عند الدراري في المدرسة دابا، كتبغي تحيدها ليهم، كتبغي كتغوت. هانتوما خوتي غندير الكاس ديال الحليب، ما تيبانش لكم الكاس ديال الحليب هو هذا، الكاس ديال الزيت وما عامرش، سنيده على حسب كل واحد، على حسب الحلوة. انا غندير غير القياس باش ما يطلع ليا السكر. انا ما فيهش السكر اخوتي، حيت انا ما كنكذبش، ما نقدرش نكذب على شي حد. انا ما فيهش السكر، ولكن مازال ما عبرت، نمشي نشوف فيه السكر. هذاك الشيء اللي عندي راه قلتها لكم، انا عندي الاكتئاب، عندي ازمة نفسية. غندير انا غير شي 3 د المعالق في هادو صافي. الخماره نديرو حتى في هادي. البارح شريت واحد هذا الليمون في الزنقة، هذاك اللي كيطحنوا الدراري في الزنقة، شربناه بارد البارح، سخون الحال بزاف وحتى اليوم. ايوا دابا غندير واحد الليمونه نحكها باش نديرها معكم هنايا. والبيض غندير 3 د البيضات، شي ماشي بيض غالي البيض اخوتي، 3 الصغيورين هادو. يا خوتي فيدوني بشي حاجة، فيدوني بشي حاجة. وريو ليا شي باب، اقترحوا عليا شي حاجه، صيفطوا ليا في الكومونتيرات، اقترحوا عليا شي حاجه، تعاونوا معايا واخا غير بافكار. قولوا لي دابا نتوما اش غادي ندير. هاد الخمارات الحمرين غادي ندير جوج، غندير جوج خمارات حمرين، فهمتوا اخوتي؟ قولوا لي شي حاجه الله يجازيكم بخير. وغندير ليها حتى الجنجلان ها هو غنحمرو مازال في المقله، déjà محمر هذا ولكن ما عجبنيش ولا بحال. وغندير ليها شوية القرفه، عرفتي واحد النسمه زوينة بالقرفه اخوتي والله. فين هي المعلقة اللي جبت غير قبيلة؟ الله يستر يا ربي السلامة. ندير ليها واحد كطلع هذه زوينة، تتجي النسمه ديال القرفه زوينة. سكتي سيري لهي عندك تجي لهنا. ورانا عرفتي ما كنصايبهاش بالفرصه اخوتي. وغندير ليها شوية ديال الكركم البلدي، هذا غير شوية، هذا كركم البلدي كتجي واعرة اخوتي والله العظيم. راه كنصايبها انايا بالقمح، كنصايبها بداك القمح اللي كطحنو في الطاحونه، هو باش كنصايبها. انا راه ما كنصايبهاش اخوتي بالفرص، ما كنصايبها كاع بالفرص، كنصايبها بهذا. بلاتي نوريه لكم. ها هو اخوتي، ها هما البنات، كنصايبها بهذا، ما عرفت واش تيبان ولا لا. المهم هذا كنصايبها بهذا، حيدت ليه النخاله وهو باش غادي نصايب الكيك. راه كيطلع يا سلام، ما ديروش كاع الفرص. وهذه غادي ندهنها بشوية الزيت، وغندير ليها واحد المعلقة ديال الخل. كندهنها بشوية الزيت. هذه الفران راه شعلتو، حيت دابا هي ساهله، ما كنديرها انايا لا في مولينيكس ما والو، اصلا تهرس ليا كاع الكاس، كنديرو كاع العصير دابا تهرس ليا الكاس، بقينا بلا كاس. قلت لكم حالتي انايا غير الله يلطف. الا بقات زعما انا ما نقدرش نبقى بحال هكا، غندير شي حاجة، غندير اخوتي شي حاجة، ما نكذبش عليكم. واحد الحاجة لهجه ما خرجتش ليك، ما ولفتيهاش، حيت الفرص كاع تاكل الفرص في هاد رمضان راه خايب. كندير شوية دابا هنايا، هما هذا ديال القمح، ماشي فرينه، القمح ديال ماشي هذا القمح، ما عرفتش تقول لي، ديال الزرع. شفتوا هذه كيفاش جات ليها؟ ها انتم اخوتي دابا اش بقى ليا؟ بقى ليا دابا ندير شوية الجنجلان هنايا، غندير شوية ديال الجنجلان اللي هنايا في المقله. انا ما كناكلش الكيك زعما ما صحيش، غير هكا كنصايبو بالزبيب، كنصايبو بالكركاع، كنصايبو. انا ما كنديرش الفرص ندير الكيك عشوائي، هذاك الكيك ديال الفرص خصو غير يتنفخ ويطلع، كتاكل الكيك ما صحي ما والو. خصكم ديروا الكيك اخوتي يكون صحي. درت في المقله باش نسخن شوية ديال الجنجلان، ها هو باش يطلع واعر، باش ناكلو شي حاجة زوينة اخوتي، حتى صحتنا مشات بالمشاكل والهم. كيف اخوتي ضروري انا غادي ندير شي حاجة دابا. الخل حتى كنرونها بحال هكايا، عرفتي. سكتي وسكتي، اش قلت لك كتسير على الفيديو؟ عندي خطرات شي عندي خسر ليا المفاجاة. مرحبا les amis ديالي، هادشي اللي وقع ليا فوق. صافي اخوتي تنصايبها. المهم غندير فيها الجنجل، ها هو راه كنقليه لكم راني les amis ديالي، تنصايب كاع الكيك ونصور لكم، غنحطو في الواجهة، غنحطو في الواجهة اخوتي. قلت لكم اخوتي النهار اللي صدر ربي سبحانه وتعالى يفتح لي شي باب، يتفتح لي شي باب نتفك منه هاد الكريديات خوتي، قسما بالله ما عمرني في الحياة ديالي عرفتي ناكل الخبز والماء، ماشي كاع الخبز واتاي. ما نتوجهش مازال للكريدي. ما عمرني في الحياة ديالي باقي نمشي للكريدي. هذا هو باش ربي سبحانه وتعالى هضر لينا على الدين وما قال لك ما تاخذوش الكريدي، ما تاخذوش الربا، راه ماشي حرام. دابا انا يلاه فهمت راه ماشي حرام اخوتي. دابا في هذا الشيء فاش كيوقع لينا حنا غير كنوصلوا كنسنيو الوراق، تنشدو الكريدي كنفرحوا، ولكن فاش كنردو كتلقى السنين بزاف. وانا تيعيطوا ليا كيقولوا اجي نشريو عندك داك الكريدي الاخر، تيشريو عندي الكريدي ما عرفت انا شنو شراو الكريدي، يزيدوا ليا ثاني المبلغ ويزيدوا ليا ثاني المده، وانا غادية حتى صافي تفلست. خوتي حتى ما حسيت براسي، قسما بالله خوتي ما حسيت براسي حتى تفلست بالمعنى الكلمه، افلاس. ربي سبحانه وتعالى هذا هو سميتو علاش حرم لينا الكريدي، حيت ملي غادي تزيرها ويزيرك المخزن يديك داكشي اللي عندك ولا تمشي للحبس ويجيك الاكتئاب وتمرض وتشرد ويوقع عليك شحال ديال الحوايج، وكنت مزيان وما تبقاش مزيان، كنت كتصلي غتقطع الصلاة، تقول كاع شي حوايج تيجيو لك شي تهويسات، شي هواس كيجي لك في الدماغ ديالك وفي الودين ديالك. اش غنقول لكم اخوتي، راه لا اله الا الله محمد رسول الله. شي حاجة كتجي لي انا في ودني، كتوشوش ليا في ودني، لا علاقة. والله اخوتي ما نقدرش نقولها لكم، الا قلتها لكم غادي تخافوا عليا، غادي تخلعوا. شي حوايج اخوتي كيطيحوا ليا في البال، عمر ما كان من قبل يطيحوا ليا هداك الشيء في البال. دابا كطيح ليا شي حاجة في البال ديالي.